قسايا شيل الليل برايا خلوني قسايا شيل الليل برايا نارا في قلبي وانا جوا الحشايا فجر حلفت بقبل 20 سنة قاربا ريك وفديكي اندسك فياس كبا وملكي تنبر دنيا لذت علبا أب كفاءة صباغة يلا أب تنكل مقصب يلا أب كن فغر يلا أب سسعة لكسي يلا أب شكان رمى حليوت يلا أب بأس عود كهلي كلني أب كرحنت حقو ساير كلني سلازين وشت أو صباغة خا أب زبلاشو حسابات متكبرات رحا بزلك كان قرافة تتعلم سسع انتم كلنيانا يتخون حساب كهونة تكبار كانت صباغة خا زدمق يخون سبات سبهكو صباغة ونا أنبب دماغ لسماي لفكرتين منشا بيه وسينبر